السلام عليكم حبيباتي، ان شاء الله تكونوا بخير. اليوم في مطبخ امي راح ندير لكم طبق وسميتوه هليلات الروز. قبل ما يعني نبداو بالمقادير هذه الوصفة، نبداو. راح انا حطيت la sauce تاعي طيب، هي درتها صوص حمراء. ديري شوية بصله، شوية ثوم وملح وفلفل الكحل وشوية زيت، تخليهم يتقلاو مليح. من بعد تمرقيهم وتخلي المرقه تاعنا طيب la sauce. نبداو بسم الله. عندنا لهنا انا الروز لهنا ها هو اللي كنت غليته ودرته في شوية ملح وفلفل الكحل وشوية كمون، خلطته مليح ومن بعد رحيتو في الروبو. ها كي تحصلي كي شغل عجينه. عندي لهنا شوية viande hachée اللي كنت حمرتها في شوية زيت ودرت لها شوية ملح وشوية فلفل كحل. عندنا شوية فرماج، شوية معدنوس وبيضه، اذا احتجنا يعني اكثر نديرو اكثر. وعندنا الخبز المرحي وشوية ملح وشوية فلفل كحل. نبداو بسم الله. كبوا الرز تاعنا، راح نكبو فوقو ال viande hachée، رايحين نقطعو هذا الفرماج، طرف تاع فرماج، اي يعني فرماج عندك. انا عندي هذا الفرماج تاع الميزان. نزيدو نقطعو معدنوس، يا ملح، خاطرش الروزه فيه واللحم المرحي فيه. نديرو ثاني رفعه فلفل الكحل، نديرو مغارف تاع الخبز المرحي. انا درت 4 مغارف، دوك نشوف لا كاش ما مازال نحتاجهم. راح نكسر البيضة، انا حنستعمل يدي نعجنو. لهنا انا العجينة تاعي مازالت ما تلمتش، راح نزيد نكسر بيضة. نتوما والكميه اللي درتو تاع الروز. راح نعجنها مليح، ندخل هذيك les viandes hachées في الروز مع التوابل مع البيض. انا دوك راح نشكل الهليلات. ديري زغبه هكذا، ديريها هكذا وتسبطيها، من بعد تشكليها كي شغل هلال. انا لهنا راني فرشت الخبز المرحي باش ما يرزقوليش حتى نقليهم. ها كيفاه درتهم. راح ندير واحدة اخرى معاكم. ناخذ كمية تاع الروز نديروها هكذا، من بعد نصبطوها، ومن بعد شكلي الهلال. انا راح نكمل الكمية اللي عندي، نرجع لكم فيما بعد. لهنا بعد ما كملت الهليلات تاوعي، انا اللي لحتهم يتقلاو هكذا، سيسوهم بالعقل حتى يحمروا من تحت، من بعد قلبوهم. لهنا بعد ما حمروا من تحت، انا نقلب فيهم. انا راح نطيبهم، نكمل طيبهم، نرجع لكم فيما بعد. لهنا راني رجعت لكم بعد ما طابوا الهليلات تاوعي، بعد ما قليتهم وحطيتهم لهنا راح يعني نعطيكم كيفاه تسربيوهم. حبيت يعني انا طريقتي راح ندير شوية صوص لهنا في الطبسي ونستفهم لهنايا هكذا. لهنا هاو الطبق تاعنا. انا حبيت يعني اللي حب يخلي غير la sauce لتحت وياكلهم هكذا. انا نحب نسقيها ب la sauce من الفوق، درت من تحت ونشتي ندير من الفوق هكذا، كوب فوقهم. نشتيهم ب la sauce هكذا، واللي يحبهم هكذا ناشفين غير la sauce من تحت يديرهم هكذاك. هاو الطبق تاعنا تاع اليوم، الروز هليلات. يعني انتي واش تحبي ديريه rond، انا حبيت نديرو هليلات ودرت la sauce tomate، يعني صوص حمراء وتجي بنينه. même هو كي يعني كاينين كيما الاطفال يحبوا ياكلوهم هكذاك، اعطي لهم هكذاك بلا يعني la sauce وتجي بنينه. جربوها ما تندموش، شهية طيبة.